السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وهنا نؤكد عن المدة التي هي متاحة ومحددة وساري فيها المفعول لملء استمارة داس 260 وإرسالها إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة. بالطبع هذا ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، ونؤكد هنا على استمارة اسمها استمارة داس 260 التي يعنى بها كل فائز بالقرعة، وملزم عليه أن يقوم بإرسالها بعد الفوز بالطبع. وهناك وقت محدد هي التي يجب احترامها في إرسال استمارة داس 260، وبالطبع هذه المدة هي التي يجب أن نشتغل عليها بضوابط لملء الاستمارة بدون أن نتجاوز المدة المحددة لملء استمارة الدائس، لأنه في حالة تجاوزنا المدة المحددة لملئها وإرسالها في الوقت المناسب فهنا سيقع الفائز في المحظور، ولن تقبل منه الاستمارة لأنه لم يشتغل على إرسالها وملئها قبل المدة المحددة لانتهاء إرسال استمارة الدائس. بالطبع الفائز هنا نؤكد قد أضاع عليه إتمام فرصة الفوز لأنه لم يحترم إرسال استمارة الدائس 260 في وقتها المحدد. وللتأكيد هذه الاستمارة من دونها لا يمكن للفائز أن يتمم إجراءاته المستقبلية التي تتعلق بالفوز بالقرعة الأمريكية. وللتأكيد الاستمارة بها الأسئلة المطروحة على كل فائز لازم أن يملأ بياناته الشخصية إلى غير ذلك، ولازم ملؤها بكل ما هو مطلوب منه من معلومات وبيانات تتعلق بالفائز، سواء كان متزوج أو غير متزوج مطلق. وللتأكيد بعد الفوز بالقرعة الأمريكية يجب على كل فائز وفائزة بها أن يقوموا بإملاء استمارة داس 260 وإرسالها إلى مركز كاساسي أو مركز كنتاكي بالولايات المتحدة الأمريكية لأجل أن يقوم مركز كاساسي بدراسة هذه الاستمارة لكي يتسنى للفائز ما بعد دراسة استمارته من طرف كاساسي بشكل نهائي الاطلاع على النشرات الشهرية مستقبلا، أي ما بعد إرسال الدائس، لمعرفة هل تم إصدار رقم الفائز في النشرة الشهرية. وفي حالة وجد الفائز أو الفائزة الكاس نمبر الذي يخصهم في النشرة الشهرية، هذا يعني بأنهم ممكن أنهم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، سواء عن قرب أو عن بعد على حسب الظروف التي نتوصل فيها برسالة الموعد والمقابلة. وهذا بالطبع هنا نؤكد عليه الذي يسبق هذه الإجراءات هو استمارة الداس 260. لهذا استمارة الداس 260 هي السابقة لكل ما هو مهم لإتمام الإجراءات. ترسل هذه الاستمارة كما أكدنا بعد الفوز، وهي التي تصب في كل ما هو مهم مستقبلا يتعلق بالفائز بالقرعة. إذن لا نستهين بهذه الاستمارة، ويجب أن نرسلها في الوقت المناسب المحدد بدون تجاوز المدة المحددة للإرسال، لكي تتم أموركم مستقبلا بخير وسلام بدون مشاكل. ونؤكد كذلك لازم على الإخوة والأخوات الفائزون بالقرعة الأمريكية أن يلتفتوا وينتبهوا للمدة التي هي محددة للإرسال،
ولا يمكن أن نتجاوزها. إذا الانتباه الانتباه. ننتقل للمدة المحددة لملء استمارة الدائس 260. هنا نؤكد على المدة المحددة بدون تجاوزها. يجب التعامل معها بضوابط بدون الاستهانة بها. إذا بالنسبة للمدة المحددة والمتاحة ما بعد الفوز لإرسال استمارة الدائس، هنا نؤكد تبتدئ يعني ما بعد الفوز مباشرة إلى أن نصل إلى شهر أغسطس. أي شهر أغسطس هنا نسميه بأغشت، نسميه بأوت. وعلى كل من هو معني بملء هذه الاستمارة أن يلتفت وينتبه إلى المدة المحددة والتي يجب أننا لا نتجاوزها يعني في إرسال استمارة الدائس. وضحنا لكم ما بعد الفوز مباشرة، لكم يعني كامل الصلاحية إلى أن نصل إلى شهر أغسطس أي أواخر شهر 8. بالطبع كل فائز منكم فاز يعني في شهر ماي. إذا ما بعد ماي هناك أشهر يعني محددة محسوبة على رؤوس الأصابع لازم احترامها إلى أن نصل إلى شهر أغسطس أو شهر أغسطس أي أواخر شهر أغسطس. هنا تنتهي المدة المسموح بها والمتاحة لإرسال استمارة الدائس 260. ونؤكد على نقطة مهمة بالنسبة للذين فازوا وأرقامهم صغيرة. هنا ممكن من رقمه 4000 5000 إلى أن نصل مثلا إلى 18000. بالنسبة لهذه الأرقام سوف نحسبها من ضمن الأرقام يعني الصغيرة. هنا نؤكد على كل من أرقامهم صغيرة لازم أن تقوموا يعني بإرسال استمارة الدائس 260 بدون تعطيل بدون تأخير. وهذا سوف يخدم دراسة ومعالجة يعني الاستمارة التي أرسلتموها يعني إلى مركز كسس في أحسن الظروف والأحوال. هذا سوف يخدم مستقبل دراسة الاستمارة التي تخصكم في وقت مبكر. أما بالنسبة للأرقام الكبيرة هنا نؤكد على فوق يعني من 30,000 وما فوق، فهؤلاء ليس بالمشكل رغم أنهم أرسلوا استمارة الدائس متأخرين بعض الشيء، فليس بالمشكل لأنه تعطى الأولوية دائما للأرقام التي تخص الفائزين الذين هم أرقامهم محسوبة على الكاس نمبر أو الأرقام الصغيرة. إذا الذي أرقامهم صغيرة عليكم أن لا تتأخروا في إرسال استمارة الدائس، فهذا مهم ويخدم مصلحة دراسة استمارة الدائس التي تخصكم. أما بالنسبة للأرقام الكبيرة فرغم أنكم تتأخرون بعض الشيء فهذا ليس بالمشكل، ولكن على العموم وللنصيحة وللتأكيد لكي لا نظل ننتظر الوقت لإرسال استمارة الدائس سواء أرقام صغيرة متوسطة كبيرة، جميعكم معنيون بإرسال استمارة الدائس بدون استثناء، ولا داعي لكي نتأخر سواء أرقامكم صغيرة أو متوسطة أو كبيرة، فعليكم إرسال استمارة الدائس مبكرا، وهذا هو الذي ننصح به ونؤكد عليه. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. ونؤكد كلما احترمنا إجراءات إرسال استمارة الدائس 260 في وقت يعني مبكر وفي أحسن الظروف والأحوال، هذا بالطبع يخدم كل فائز منكم. ونؤكد على كل من هو ليس لديه فكرة أو دراسة على ملء استمارة الدائس، في حالة لا تعرفون كيفية ملء الاستمارة فننصح بالاستعانة مثلا بمكتب انترنت متخصص أو مكاتب متخصصة في ملء استمارة الدائس المتعلقة بالهجرة العشوائية، وممكن أنكم تستعينوا بصديق لكم، وإن شاء الله أموركم بخير، لأن هناك فائزون وفائزات ممكن أننا لا نجد لديهم المعرفة والكيفية عن ملء استمارة الدائس. لهذا ننصح بملئها عن طريق نادي انترنت أو مكتب متخصص أو صديق تستعينوا به. بهذا إن شاء الله خير، ممكن أنكم لا تقعوا يعني في المحظور والأخطاء. وكذلك نؤكد بالنسبة لاستمارة الدائس 260 هي المصير المستقبلي
لإتمام إجراءات فوزكم، والبيانات التي سوف تملؤها في هذه الاستمارة هي التي سوف تشهد على كل ما هو مهم في بياناتكم ومعلوماتكم الشخصية أو يعني العائلية إلى غير ذلك. ونؤكد يجب دفع مبلغ رمزي في حالة أنكم استعنتوا بمكتب متخصص بما استمارة الهجرة العشوائية الأمريكية. وبالنسبة للمبلغ ليس بالكبير، وبالطبع هنا سوف تتفادوا مشاكل الأخطاء إلى غير ذلك. وهنا نؤكد على الإخوة والأخوات الفائزون والفائزات الذين ليس لديهم معرفة عن كيفية ملء استمارة الدائس. أما في حالة تعرفون ماذا تفعلون، أي تعرفوا كيف يعني تقومون يعني بملء هذه الاستمارة، فلكم واسع النظر. ولكن الذين هم ليس لديهم دراية فننصح بالاستعانة يعني بشخص صديق أو نادي انترنت أو مكتب متخصص. هذا بالطبع سوف يخدم مستقبل فوزكم بالقرعة الأمريكية، لأن استمارة الدائس تظل من بين يعني الوثائق المهمة التي ممكن أنها تسير بك إلى بر الأمان، ممكن أنها تخدمك مستقبلا، ممكن لا. بالطبع متى ممكن أنها تخدمك؟ في حالة أننا وجدنا هذه الاستمارة ليس بها أخطاء إلى غير ذلك. أما في حالة هناك أخطاء فادحة فممكن أنها سوف تشكل عليك مشكل في حالة أتممت الإجراءات، بالطبع لن تتحصل على الفيزا. لهذا لازم أن تتفادوا كل ما هو يعرقل مسار إتمام إجراءاتكم يعني مستقبلا. ونؤكد من جديد وللخلاصة، الوقت المحدد لإرسال استمارة الدائس 260 ما بعد الفوز. هنا نؤكد بعد الفوز مباشرة هناك وقت قد وضحناه لكم كمدة محددة ومتاحة لكم، لا يمكن تجاوزها إلى أن نصل إلى أواخر شهر 8، أي شهر غشت أو شهر أغسطس أو شهر أوت. هنا بالطبع نسمي الشهر على حسب كل بلد. أتمنى أن تكون يعني النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.